هلا مصطفى، شلونك حبيبي؟ زين. اليوم مصطفى لابس الجريفت مالتي الالماني، وطبعا هو يلبس 34 و30، راح نشوف شلون يستعرض. انطلق نستعرض والله بهذا بال 43.